السلام عليكم. تصريح خطير من جوزيه جوميز يفاجئ به الجميع بعد سؤاله عن الأهلي من مراسل صحفي بعد فوز الزمالك على الداخلية بهدفين مقابل هدف واحد. لن تصدق إجابة جوزيه جوميز. تعالوا نشوف قال إيه عن الأهلي بعد سؤاله، وأيضا سؤاله عن مباراة الأهلي وبيراميدز. هنعرف كل التفاصيل دي، ولكن في البداية ياريت نوحد الله ونصلي على نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام. طبعا بعد انتهاء مباراة الزمالك النهاردة مع الداخلية بفوز نادي الزمالك، تعرض جوزيه جوميز لسؤال من مراسل صحفي. سأله سؤال بسيط جدا وقال له: ايه رأيك في الأداء المبهر، الأداء الغريب الذي يقوم به النادي الأهلي وسلسلة الانتصارات المستمرة؟ ليه لم تصلوا لهذه المرحلة والسلسلة؟ فعلق عليه جوزيه جوميز وقال له: أولا الأهلي لص للمباريات والوقت والذكاء والجهود. يعرف مارسيل كولر كيف يسرق الفوز بكل قوة وبكل جدية وبكل ارتياح، بينما أنا للأسف حزينا جدا لأنني لست لصا. عندما أكون بذكاء وخبث النادي الأهلي، تأكدوا بأن الفوز سيكون حليفي في كل المباريات وكل الأوقات. وعندما تكون أيها المراسل في مؤتمر صحفي لمدرب الزمالك، لا تسأله عن الأهلي، قم فقط بسؤاله عن الزمالك، ولا داعي لإثارة الفتن والمشكلات والبلبلة. وأيضا كمل سؤال آخر من أحد المراسلين عن مباراة الأهلي وبيراميدز غدا، وقال له: من تتوقع للفوز ما بين الأهلي وبيراميدز؟ ويا ترى مين اللي ممكن يحصد لقب الدوري بعد انتهاء هذه المباراة؟ رد أيضا جوزيه جوميز وعلق وقال إن المباراة أكيد هتكون قوية للغاية، لأن الفرقتين بيحاولوا يصلوا للقب الدوري المصري. ولكن هناك سؤال بسيط أيضا: لماذا تسألوني مثل هذه الأسئلة ما دمت لست طرفا في المباراة؟ يعني الزمالك مش موجود، سواء يعني في النهائي أو أي حاجة، ليه بتسألوني الأسئلة دي؟ فطبعا ما أجابش إجابة واضحة، ولكن قال صاحب الأداء الأفضل أكيد هو اللي هيفوز، وأكيد هو اللي هيحصد لقب الدوري، لأن نتيجة هذه المباراة سيتوقف عليها الدوري. أعتقد أيضا أن بيراميدز لديه دوافع قوية جدا إن هو عايز يفوز في هذه المباراة، خصوصا بعد خسارته في المباراة اللي فاتت ما بين الأهلي وبيراميدز. على الرغم أن أداء البيراميدز كان جيد للغاية، لكن لا ننكر أن الأهلي يحب البطولات ودايما بيسرق الفوز في النهاية. يعني لو الدقيقة 90 توقعوا برضو أن الأهلي ممكن يفوز. السلام عليكم. تصريح